السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نوجد معكم طورطه بارده كتجي رائعه وزوينه بزاف وبنينه وصيفيه. هذا هو وقتها. غنديرها انا بالخوخ. بالنسبه نتوما باش ما عجبكم غادي ديروها. نبداو على بركه الله. نقول لكم شنو في المقادير ديال العجين ديال لاطارت. غادي نحتاجو 300 غرام ديال دقيق الفورس مغربلاه، شيشه ديال الملح، بيضه، 3 المعالق ديال السكر سنيده، 150 غرام ديال الزبده اللي كتكون بارده، والماء على حسب الخليط حتى هو كيكون بارد، ما كنحتاجوش بزاف. نبداو على بركه الله. غندير سكر سنيده مع الدقيق، غندير الشيشه ديال الملح، وغنضيف دابا هذيك الزبده اللي قلت لكم راه كتكون بارده 150 غرام، وغادي نبدا ندخل هاد الزبده مع الدقيق غير شويه بشويه. راه ماشي كنرملوه، سمحوا لي نشعل الضو باش يبان مزيان. ماشي كنرملوه، راه غير زعما مرمل 100% كما كنصايبوا لاباطا صابلي ولا شي حاجه، غير المهم ماشي 100%. هانتوما غتشوفوا معايا الزبده راه جامده كما قلت لكم باش تصدق لكم العجينه ديالتكم. صراحه هاد الطورطه كتجي زوينه وفي هاد الصيف والحال سخون. من بعد غادي نوريكم المقادير ديال الكريم باتيسير باش غنعمروها. المهم كتلقاو شويه الزبده قاطحه ضروري تصبروا حتى تبقاو تدخلوها هكا مع الدقيق غير برؤوس الاصابع ديالكم. المهم منين في النهايه كتحصلوا على الشكل النهائي، ماشي كتلقاو مرمل العجين ديالنا بحال هكا كله هكا محبب هكا، لا كتلقاو بحال هكا الطحين حاجه مخلطه حاجه لا. المهم انا غادي يجيكم لا فيديو طويله الا بقيت هكا. انا غادي نكمل ونرجع لكم ان شاء الله. المهم هذا هو الشكل اللي قلت لكم كتحصلوا عليه، ماشي كيكون مرمل 100%. صافي دابا غادي نضيف هذيك البيضه، وغادي نخلطها مع الخليط حتى هي كذلك برؤوس الاصابع كما كتشوفوا. هي خلطوا مزيان باش تعرفوا الكميه اللي غادي ديروا ديال الماء باش ما تصدقوش قويتوا الماء. بالنسبه للزبده تقدروا ديروا مارغرين، ديروا ديال هذيك ديال الطاسه الا ما عندكمش ديال العجوه. كل واحد زعما اللي عنده على حسب المستطاع ديالو. هانتوما كتشوفوا انا على ما اظن نكتفي يمكن غير بهذيك البيضه حلقه. صافي راه جمعت العجين ديالي كانت كبيره، ما غاديش نزيد الماء. وبغيت نقول لكم سمحوا لي بزاف، مؤخرا وليت كنلوح لا فيديو الصراحه التصوير كيجي ناقص، ماشي شي حاجه زوينه. سمحوا لي وقبلوا عليا حلقاش ما عرفتش والله. ملي كنبقى هكا كنهضر الصوت ديالي كيبقى يتعاود، منين في المونتاج كنبغي نقاد الصوت كنركب الصوت الصراحه ما كيبغيش يتقاد، ما عرفتش علاش. كنقادو مره جوج كنعاود والله كنبقى السوايع مع بالمونتاج باش نقاد ما كيبغيش يتقاد ليا، ما عرفتش علاش. المهم سمحوا لي وقبلوا عليا وصافي. هادشي اللي عطا الله.
المهم هادشي علاش كنت غبرت واحد المده مبقيتش كنصور حيت صافي طلع ليا الدم. ايوا ما عندنا ما نديرو السلاك وصافي. صافي دابا غادي نجيب البلاستيك الغذائي وغادي نديرها فيه وغادي ندخلها للمجمد تقريبا هكاك واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه على حسب المجمد ديالكم واش كيبرد مزيان ولا لا. المهم هانتوما غتشوفوا القوام ديال العجين راه رطاب وهانتوما كتشوفوا راه ما منسجمش 100%، راه كيبقى لنا هكاك. كما قلت لكم الا كان المجمد ديالكم كيبرد مزيان خليوها غير 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. الا كان كيخصكم الوقت باش يبرد ليكم خليوها 20 دقيقه هكاك. انا غادي ندخلها ونرجع لكم باش نشوفوا المرحله الثانيه ان شاء الله. المهم ها انا جبت العجين ديالي من الفريغو، خليته غير شي شويه طرخه ليا. صافي غادي نجيب بلاستيك هذا باش غادي نطلق وواحده اخرى غادي نديرها الفوق. بسم الله وغادي نطلق شويه بشويه وكنجمعوا الاطراف. راه ضروري كيتخسروا. هانتوما شفتوا كيتقطع العجين حلقاش راه ماشي كان مجموع مزيان. غنبقى نطلق ونحاول نجمعها دائريه باش ما نضيعش العجين وجيني بحال مزيان. هو هذا الخيط اللي غادي ندير اش راه بدات كتجمد. هذاك الشيء علاش صافي. هانتوما شفتوا انا كنجمع هذوك الجناب ديالها كنقادهم وكنطلق حتى كنطلقها على حسب الحجم ديال المول ديالي. انا غندير في هذا اللي كيتحل باش كيجيني ساهل. صافي نكمل الطلق ديالها ونرجع لكم. المهم ها انا رجعت لكم. صافي طلقت العجين ديالي، ما كيكونش رقيق بزاف وما كيكونش غليظ بزاف باش ما يجيش معجن. كنت رشيت بالطحين باش لويتو على الدلاك عاد حطيته هنا. صافي دابا غادي نتكها بالفرشيط مزيان باش ما تنتفخش معانا بحال هكا، وغادي ندخلها للمجمد تبرد ليا مزيان وعاد غادي ندخلها للفران كما المهم عارفين كديروها العافيه من تحت منها حتى تطيب مزيان وكتطلعوها كتحمر. انا ما غاديش ندير فيها دابا لا كريم باتيسير دابا حتى كطيب عاد غادي ندير فيها حلقاش ما غنطيب لا كريم ما غاديش نحتاجها طيب في الفران ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. المهم انا رجعت لكم. صافي العجينه ديالتي كنت دخلتها للفران، كنت دايراها في المول عفوا للثلاجه. صافي حسيت بها تجمدات مزيان دخلتها للفران. صافي نتوما كتشوفوا تحمرات ليا وحيدتها خليتها بردات غنخليها على جنب. دابا غندوزو باش نقول لكم شنو في المقادير ديال لا كريم باتيسير. كنحتاجو نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق ديال النشا عامرين مزيان، 3 المعالق حتى هما عامرين مزيان ديال السكر سنيده، صفر بيضه و2 معالق ديال الزبده غنضيفهم في الاخير. بسم الله على بركه الله. غادي ندير هنا
الحليب وغندير هنا واحد شويه باش غادي نخلط فيه هذاك الشيء. صافي غندير هذا فوق النار ونرجع باش نكمل تما. سميتو والخوخ انا غادي ندير الخوخ، تقدروا ديروا في البنان، الفريز، التفاح اللي كان عندكم تقدروا ديروه، وتقدروا ديروا اكثر واحد النوعيه ديال الديسير. بسم الله غادي ندير هذاك النشا مع الحليب، صافي، وغندير سكر سنيده، وغندير هذاك صفار بيضه، وغادي نخلطهم مزيان باش هذيك السنيده تذوب. بسم الله. صافي كنخلطهم صافي، غادي نخليه على جنب وغادي ندوز باش نقطع هاد الخوخ ديالي. هانتوما كتشوفوا بالنسبه للسمك كما نتوما كتبغيو، يكون غليظ خليوه غليظ. انا هذا عندي تبارك الله حلو ماشي مشكل، واخا نخليه غليظ زعما ما غاديش نطيحوا في هذيك الحموضه ديالو. عفوا هانتوما كتشوفوا انا غندير له بحال هكا، فيه كل واحد يقطع كيما بغا وصافي. المهم تكون شي حاجه بنينه الصراحه، كتجي رائعه وزوينه بزاف، كتجي فيها واحد البنه زوينه. بالنسبه لهذا الخليط هذا حتى غادي يبدا يقرب يغلي ليا الحليب، حيت غادي نضيفو عليه بطبيعه الحال مع التحريك كل مره. كل وحده راه عارفه كيفاش كتصايبها. كنقصو شويه على النار، كنبقى نحرك غير بشويه باش ما كتلصقش وكتجيني فيها ريحه ديال القروقه. صافي بلا ما نطول عليكم انا غنكمل تقطع ونرجع لكم ان شاء الله. المهم ها انا رجعت لكم، كملت الخوخ ديالي بالتقطع، الحليب ديالي غلا. بسم الله غنضيف عليه الخليط وكنحرك باش ما تكتلش لينا هذيك النشا. كنهبطو حتى السكر اللي بقى لنا هنا. صافي غنديرها فوق النار هكا كتغلي، وكنبقى ندور هكا نحرك باش ما كتلصقش لينا وصافي. وطبيعه الحال النار كتكون ناقصه وصافي. انا غادي نوجد لا كريم ديالي باتيتير ونرجع لكم ان شاء الله. المهم ها انا رجعت لكم لا كريم ديالي، هانتوما كتشوفوا هي عقده. غنضيف معاها كما قلت لكم 2 معالق ديال الزبده بحال هكا، وهي راها سخونه غير غادي نحرك، غادي تذوب ليا مع هذيك الزبيده. هاد الزبده كتخليها كتكون كتلمع في الوجه ديالها، وبطبيعه الحال كتعطينا واحد النكهه زوينه. بطبيعه الحال راه ماشي الزبده ديالي ديال الطاسه باش تكون فيها نكهه زوينه وما كتخليهاش دير لنا هذيك الجلده من الفوق، هذيك الطبقه اللي كتكون مشمعه عندنا. صافي كنحرك حتى تذوب ليا، عاد نسوسها في الطورطه ديالتنا. هي باقا هنا كنظن راها دابت. صافي غادي نسوسها في الطورطه. انا خليتها فهاد المول لحقاش بغيت ندخلها للثلاجه تبرد ليا شويه، داكشي علاش خليتها فيه. حتى ملي كتكونوا كتصايبوا لا كريم باتيسير هذاك الخلاط احسن تستعملوا هاد السباتيل. الخلاط راه ما كيخلط لكمش باش ما كتحرقش، هذيك كتقلعوا هكا هذاك سميتو ديالها ما كيخليهاش تحرق لينا. صافي
غادي نزعزعها هكا غير باش تقادري، يا ماشي مشكل غير باش تكون متساويه، حلقاش انا غادي ندير فوق منها الفواكه واخا ما تكونش مقاده معليش. دابا باش نزين الوجه ديالها بالفواكه، بسم الله. غادي نبقى نحط بحال هكا كما كتشوفوا. انا خليته غليظ حيت كيعجبني هكا. انا عندي هنا واحد الخوخه طايبه وحده لا، كنحاول نخلط باش يجيني هذاك، ماشي ما طايباش حلوه غير هي شويه قاصحه باش يتفرق ليا فيها، ما يجيناش غير طرف واحد اللي فيه اللي طايبه ولا غير طرف اللي فيه اللي ما طايباش. المهم حاجات بحال هكا بساطين راهم الصراحه المهم كنقدمهم للاطفال ديالنا، وإلا جا عندنا شي ضيف راهم كيكونوا ساهلين وزوينين وديال الصيف. ولدي فوق ما كنصور خصني تسمعوا صوته. هنا الوسط غادي ندير بحال هكا باش كيجينا على شكل وريضه كما كتشوفوا. المهم انا غنزيد نقطع. ولدي فين حط ليا الخوخه. غادي نكمل التزيين ديالها، ندخلها شويه تبرد ونقدمها تشوفوا كيفاش كتجي. السلام عليكم، ها انا رجعت لكم. هذا هو الشكل النهائي ديال الطورطه ديالتنا، كتجي زوينه ومنعشه وبنينه في نفس الوقت. المهم نتمنى ما نكونش طولت عليكم، والسلام عليكم. الفيديو الماجي ان شاء الله.